Alors, اليوم في لا سيونس تاع اليوم غادي نديرو دي زيكزارسيس تاع سي دي تاعكم وتاعنا. هاد لي زيكزارسيس غادي يكونوا على لا سبستيتيوشن نيكليوفيل 1 و 2 وشويه من لي انترميديير رياكسيونيل. دونك نبدو بلو بروميير اكزو. C'est classer les carbocations suivants par ordre de stabilité croissante. Donc, كيفاش غادي نديرو غادي اللي عندها لا ريبونس يرفد يده باغ شاك اكزو غادي نطلعو واحد وماذا بكم اللي تكون عندها لا ريبونس يكتبها عنده ولا صح ما يكتبهاش في لي كومونتير باسكو ابخي يوقع مشكل. دونك شكون اللي راه باغي يريبوندي على هاد لا بروميير كيسيون classer les carbocations suivants par ordre de stabilité croissante. Alors l'option تاع lever la main تلقاوها غير تحتها حدا البارتيسيبون. نزيدو نقراو شويه. امي خمو بالك. Stabilité croissante. Donc, ماذا بكم اللي راه باغي يريبوندي ما يريبونديش في الشات لا ريبونس تاعها ما يقولهاش في الشات يرفد يده في هذيك لوبسيون تاع لوفي لا مان ويسيبوا لها الميكرو وهو يلفا ثاني كل ثلاثه وحدهم ماشي كلاسوهم من السته في رحبه كل ثلاثه وحدهم. الوغ كاين واحد طلع يديه يرونجي وحدها. ماما اسامه رافد ليده دوك ناكتيفير. سي بون سام. السلام عليكم. انا رحت لك تسمع فينا اسامه ماسك بيان. راني اسمع فيك. ايوا شي لا ريبونس تاعك. الثلاثه الاولى نبدو الدوزيام. بعد البروميير. من بعد التالي. ايوا جيستيفيكاسيون شهيه. في البنزين ستابل على لي زاكيلو. انا رانا نشوفوا كاع هادو لي كربون كي دايرين كاع راهم تيرسير. كاع تيرسيار. الكربون التالي روح لي تشوف التالي فيه 3 غروبمون الكيل. 3 الكيل. 3 غروبمون الكيل كاليفي تاعهم معنا بلس اي بلس اي بلس اي. روح الاول ان كربون تيرسيار ثاني شافيه فيه 2 غروبمون الكيل كربون ميزومير كي داير دونر تسمى عندك بلس 1 بلس اي بلس هاك الزوج الوسطاني فيها زوج ميزومير وواحده دونر انديكتيف. كاينه عفسه حنا مولف نديروها هي كي يكون لو ميم كربون باسكو عندها بزاف لي فورم ليميت صح هذاك نجولها. المهم كاين عفسه هنا كنا نديروها نكتبوا بلس اي عند كل غروبمون ولا بلس 1 نحكموا زوج نكومبارهم في رحبه. فهمني اللي كيف نختازلوها كيما نقولوا احكم لي تشوف الاول والثاني كاين بلس يروحوا زوج تاع دونر انديكتيف يبقى لك بلس 1 بلس اي جروب اكيد بلس 1 بلس طابل كو بلس اي. ايوا هذه هي.
بالنسبه للاول والزوج كان هذا فيه دو ميزومر، فيه بلوس دو فورمولي ثلاثه اللي موراها. بخامير زيد بعد تروازيام بعد الدوزيام. لا جوستيفيكاسيون شاهي هذا كربون كي داير وين هنا راهم كاع كيف هنا راه سكوندر سكوندر. نشوفوا الدوبلي كاينه كونجيغيزون هي تسمى قلت لي الاول ميزومر الاول ايوا ميزومر الاول والثالث والزوج جوج ميزومر في الاول كان دو ايفي ميزومر بلس 1 بلس 1 وفي الثالث كاين بلس اي وبلس 1 في الزوج كاين دو بلس دو بلس نيشان مونيك سي بون Non, c'est bon, Oussama, الله يحفظك خويا. la correction. Donc la correction qui m'a dit Oussama, la première rangée, le tertiaire, les groupements alkyles seulement, ou le moins stable. On va dire benzène, c'est le deuxième. Ou le tertiaire, deux benzènes, ou le plus stable parce qu'il y a le plus de conjugaisons. C'est le moins stable. Le deuxième, adna conjugaison un seul côté, donc il est stable, mais moins stable que Hadali Anda conjugaison des deux côtés. Donc c'est bon, s'il n'y a pas de question, on passe à la question suivante. اللي عنده كيسيون يدير لوفي لا مان ولا يكتبها في الشات. وحده لا دي دوبليزون سي بلس 1 ماشي بلس 1. موني ردي لي تشوف الديابو اللي قبله. هنايا في الدوزيام سيري ثلاثه زوجين وين كاين ان كاربون تيرسيير كاينه كونجيغيزون اللي قلنا نحفظوا هذوك الاربعه تاع كات تيب تاع الكونجيغيزون. هنا كاينه سيغما بي سيغما كاز فاكونت تما كاينه كونجيغيزون على هذه راه كاين ايفي ميزومر دونير. الفو نشوفوا لا كاينه لا كونجيغيزون ولا لا. دي فوا تكون كاينه دوبليزون بصح تكون بعيده على كاز فاكونت دو ليزون باينه بلي ما كانش اني في ميزومر. يفو نشوفوا غايه الكونجيغيزون كي داير. هنا كاينه بي سيغما كاز فاكونت هذه بلس 1. دي فوا يكون عندنا بي سيغما 1 دوبلي ليبر هذه موان 1. دونك نجيو لها في لي زيكزومبل تاع كاربانيوم دوبلي واحدة صاي سي بون نروحوا لك روحي يا عبد دقيقة اللي ما راهمش يسمعوا تقدروا تخرجوا من لا ريونيون وتعاودوا تولوا. إذا كان قعدتوا توجور ما تسمعوش كاين ميكرو تحت كليكوا فيه غادي يكتب لكم اوتوريزي ا زوم داكسيدي او سون تاع التليفون. كليكوا عليها اوتوريزي الزوم هذه ونورمالمون تولوا تسمعوا. Si le problème est toujours là, je sais pas, بالك راه عندكم بروبليم. دونك كملوا. قلنا كلاسي لي كاربون
عندنا première rangée, deuxième rangée et troisième rangée. Donc, اللي راه باغي يريبوندي يرفد يده. كاين اللي راه يرفد يده عبدو؟ ليش غير واحد ولا وحده يرفدوا ليديهم؟ حنا المهم لو فين نتوما تسقسوا دي كاسيون تفهموا. ماشي اوبليجي اللي ما تكون راهش فاهم زعما نورمال رانا غير بيناتنا، اللي ما راهش فاهم هذا فادا به يرفد ليدا باش يزيد يفهم. فوالا. C'est bon, Lilia, assez vite. Oui, c'est bon, Isma. ليليا Oui. تجاوبي. Bon, على حسب أنا بنت لي سي 3 مرة هاد 1 مرة هاد 2. في السيري الاولى وي. علاش ضروري مرة الان مرة هاد؟ فاهمين علاش خيرتي هذا الشوا؟ على حسب لي الدوبليزون. على حسب دوبليزون. بصح دوبليزون هنا كان ايفي راه هاد اكزرسي إيفي دونير. دونر. علاش هنايا قلت لكم اللي تعرفوا سيستم دو كونجيغيزون وين تيكون اتراكتير وين تيكون دونر. قبيله كان دونر مي كانت بي سيغما كاز فاكونت، بصح دروك راه بي سيغما ان اللي هو دوبلي ليبر. هنا ماشي دونر، انا اتراكتير. داكور. تسمى الدوزيام. دوزيام وين اللي يزيد البروميير مرة التروازيام. واه هذه هي دوزيام بلوس طاب باسكو عنده 2 موان 1 وراني قلت لكم علاش موان 1 باسكو كاين 1 سيغما بي ولا نقلبوها بي سيغما 1 و1 هو دوبلي لير اللي هو ناقص هذيك اللي راكم تشوفوا فيها عندها 2 موان 1 والاول عندها موان 1 نختازلو اللي كيف كيف واللي بو توالا نكومبارون فيما بيناتهم ونحكموا لورد تاع موان 1 supérieur à plus 1 supérieur à plus i و moins 1 supérieur à moins i. اوكي. زيدي اللي موراهم. نزيد لي موراها 3 موراها 2 موراها 1. 3 2 1. علاش خيرتي هكا؟ على حسب لي زيفي. 3 3 شعرف فيه 3 سي اش 3 3 زاكيل ياك اكيل كاليفي اكزرسيه دونر. زوج عارف فيه زوج بلس اي والثالث ما فيهش ما فيهش. كاربانيون شو يرد ستاب بلس اي ولا موان اي. موان اي. موان اي اللي قال اتراكتير ماشي دونر. سي فري. تما وين ما عندهاش اي في دونر اللي ما فيهش. ايوا تسمى وين اللي يزيد 2 ويزيد 3 و 3. زيدي 30 زيدي. اوكي. اللي فيه بنزان ما خرجليش. La dernière rangée هذه ما كاينش فيها اللي فيها اللي درتها دروك. لا هي اللي درتيها هذه
La deuxième rangée, j'accueille 3 rangées, Lilia. لا لا تبعي تخوازيام مانيش نشوف فيها. تبعي لا سوري تبعي لا سوري. شوفي هذه première rangée. وي هذه بروميير رونجي. وهذه la deuxième rangée, CH3 moins, CH3 2. Ou CH3, c'est la deuxième rangée. اه سي بون. وهذيك لا وهذه تخوازيام c'est la رونجي سي troisième بون. rangée. جاوبي. شوفي كي يكون البنزان وحده عندها ايفي، كي يكون بنزان لاصق فيه دوطخ راميفيكاسيون عندها ايفي. فو سافوار بيان على هذيك راميفيكاسيون كالي في اكزيست. وكيف نعرفوا واش هو اللي فيه تاع هذيك لا راميفيكاسيون؟ لي زيفي اندكتيف وميزومير. داكور. الوغ ثاني جو بونس الان موراها دو موراها 3. الان راه علاش خيرتي الان؟ ما على باليش باسكو الان فيش خمي راميفيكاسيون. شو اللي في اللي راه يديره بنزان اتراكتور. كي ما داير باليش اضرب راه يدير إيه. هنا راه اسكو راه كاين كونجيغيزون ولا لا؟ في الاول واه فوالا كاينه كونجيغيزون. راه كاينه كونجيغيزون كي دايره قلنا ان اللي هو الدوبلي ليبر اللي هو هذيك الناقص سيغما بي الفوق في هذا لا سيري الاولى اش قلت لك على هذه قلت لك موا ان وي ما فيهاش واه ما ما هذا زاوج شافيه موا فيه موان سي اش 3 سي اش 2 حقه وتحت شافيه او سي اش او 3. سي اش 3 الاكسجين كي يكون سامبلومون لي يدير ايفي ميزومير دونير. دونر. داكور. كي عندها دي دوبلي ليبر يهودوا ويطلعوا ونولوا فهمين. المهم الاكسجين كي يكون سامبلومون لي يدير ان ايفي ميزومير دونير بلس 1 بلس 1 بلس 1. لا هو هذا ايفي اندكتيف اتراكتور هكا كربونيوم اللي قلاه ايفي تسمى الاول هو اللي بلس ستابل. الاول هو اللي بلس طاب بارابول للزوج. علاش الاول موان 1 والزوج بلس 1 وزوج بلس 1 نروحو والتروازيام تخوازيام الان او 2 شي يدير ايفي كي داير اتراكتور. اندكتيف اتراكتور والبنزان شي يدير السي اش 2 هذيك الناقص الميزومير اتراكتور تسمى عندنا موان اي موان ام. هنا موا اي موا 1 كي نكومبارو الاول التالي مع الاول وين اللي ستاب تالي مع الاول. التالي شا قلنا فيه موان اي موان ام موا اي موا 1 والاول فيه موان ام وين البلس ستاب الاول. التالي ماشي الاول واه التالي صح باسكو في اتراكتور اندكتيف زياده الميزومير فيه زوج والاول فيه غير واحد ميزومير. زوج زوج صح. غادي نعاود باسكو ديجا قال لك عاود هنا كومونت. بالنسبه للبنزين الاول اللي فيه لاصق سي اش 2 ناقص واحد هذاك قلنا عندنا ان اللي هو دوبلي لي بهذاك تاع سي اش 2 سيغما بي سي اش 2 ايفي ميزومير اتراكتور. الزاوج
او سي اش 3 كيكون الاو سامبلومون لي مع البنزين يدير ان ايفي ميزومير دونر تسمى بلس ان. الثالث عندنا ان او 2 كنا يدير ايفي اندكتيف دونر اتراكتور اتراكتور وعندنا موان سي اش 2 مع موان ان. وان كي تجي نكومبارو نحكموا واحد نكومبارو مع الزوج الاول مع التالي باسكو فيه موان اي موان ان مع الاول فيه غير موان ان ولا البلس طاب التالي التالي. دروك الاول مع الزوج وين البلس طاب الاول الاول تسمى 3 وال1 وال2 3 بلس طاب 1 وزيد 2 نيشان. كملت la question stabilité croissante. في الكوريكسيون تاعنا غادي يكون عندنا لو دوزيام هذا غادي يكون هو الاول troisième اللي هو le plus stable غادي يكون le troisième parce que c'est une stabilité croissante. هذه c'était juste une question اللي قريتها في les commentaires. Donc le deuxième d'accord. alors هذا le deuxième عبدو قالوا لك quel effet راه كاين في هذا le composé هذا. انا نشوف قريت لا كيسيون في هذا لو كومبوزي عندنا او سي اش 3 قلت لكم او كيكون سامبلومون لي يكون لاصق غير بليزون سامبل سيغما يدير ايفي ميزومر دونر كاين بلس ان كيدير هو ليفي ميزومر دونر للبنزين بلس ان. هذاك ليفي اللي كان كاين من قبل سايت نيجليجا اللي كان كاين في الاول باسكو علاش الاو جاي او جاي فوليمينو على السي ليفي تاعه هو اللي ندوه بعين الاعتبار. ليفي تاع سي اش 2 هذا ما غاديش يصرى غير ليفي تاع الاو سي اش 3 اللي راه سامبلومون لي من عندها غادي تبدا لا ميزومير من عندها يبدا الدوبلي هو الدوي والاخر يطلع. ما فهمتيش شا ما فهمتيش ولا شا ما فهمتش؟ لا قالت لك ولا قال لك ما فهمت والو. دونك تبان لي لا ديرنيير رونجي هي اللي تقدروا تفهموا بها الاخرين باسكو هي لا بلو ديفيسيل. نيشان والله انا نيشان هي الصح. دونك صح هذه تاع البنزين ولا كاع الثلاثه دقيقه نقولوا مي ما يكونش سامبلومون لي يدير ايفي ميزومير اتراكتور يكون دوبلومون لي لا ليزون هذيك لا دوبليزون تطلع عنده يولي اوكسيجين شارجي نيجاتيفمون عنده بروا موان ما يهوتش باسكو هنايا راه عندنا او سي اش 3 سامبلومون لي يدير ايفي ميزومير دونر. هاد ليفي من عنده تبدا لا ميزوميري هو شو لا ميزوميري تاعه تبدا بالخف ما يجي الموان تاع سي اش 2 يهود تيكون الحق عليه الدوبلي تاع البنزين يكون طلع يكون لي فورم كاع نديرهم من او سي اش 3 حتى السيلير على قف سي اش 2. سي بون. صبري نشوفوا كاش واحد خاص ما فهمت سي بون ما فهمت. قلتي لي عاود هذه التاليه مونياك قالوا لك عاود التاليه
تالي نبداو بالاول. الاول عندنا بنزين لاصق فيه سي اش 2 موان. هذاك الموان ينعاد دوبلي ليبر، ينعاد ان دوبلي دو زيليكترون. كي تكون كاينه كونجيغيزون هكا وحدها، هاد ليفي تاع البنزين يكون بلوس، يكون اتراكتور، يكون موان ان، يكون ان ايفي ميزومير اتراكتور. ما راش لازق فيها ان اوتر سبستيتيون ولا نوتر راميفيكاسيون. لا بنزين وحده وكاينه كونجيغيزون ان سيغما يكون هكا ميزومير اتراكتور. نروحوا للزاوج. الزاوج عندنا او، هنا الاو هو اللي الاو راه سامبلومون لي. كي يكون الاو سامبلومون لي وعندها دو دوبلي تاعه ليبر، يدير ان ايفي ميزومير دونر. هو بالخف يدير هذوك لي فورم ليميت، بالخف يمد الدوبلي تاعه، وبالخف الدوبلي، بالخف البي هذيك تطلع، وبالخف تصرى لا ميزومير. على هذه الموان تاع سي اش 2 ما يهوتش. نروحوا للثالث. عندنا الان او 2. ان او 2 ديال موان اي، ان ايفي اندكتيف اتراكتور. وعندنا ايفي اندكتيف اتراكتور ما غاديش ياثرنا على لا ميزومير تاع سي اش 2 موان. تسمى عندنا موان ان وموان اي. جيسبر تكونوا فهمتوها. وحده قالت لك راح لي لو سون. دونك تعبدو قبل ما نعبدو. الوغ كرتوس توجور ما فهمش ولا ما فهمتش، وقلت لها نأخذوا لك الميكرو. صح ابارامون البيسي تاعها ماشي يخدم، الميكرو تاعها ماشي يخدم. ياسر هنا موني راني هنا. تقدر تاكتيفي الميكرو كرتوس مسعود. كرتوس مسعود و دوك نوسع عليها. موني روح ديابو تاع كوريكسيون. روح ابارامون ياسر مكاش عطيكش. خرج من لا شبحش. دونك يعاودوا لي. سي بون ياسر ميرسي. صح. خلوه موني، خلوه الله ونعاودوا لك كاش ما خاصه. صح نروح الى سي بون. يعني ما كاش دي كيسيون في هاد ليكزو هذا. pourquoi moi mais هوتش في الدوزيام اكزامبل. في الدوزيام اكزامبل كيما قلت لكم مولي يدير ان ايفي ميزومير دونر. هو يمد الدوبلي تاعه، ما يخليش الموان تاع سي اش 2 تهود. هو يمد الدوبلي تاعه. علاش ما يخليهاش؟ باسكو بالخف يدير لا ميزوميري، بالخف هو الدوبلي تاعه، بالخف يدير هذوك لي فورم ليميت، ما يخليش سي اش 2 يدير لي في تاعه. كاين وحده رسلت لي غلطه ميساج قالت راني نتخلط ما بين دونر واتراكتور. بين الدونر والاتراكتور. رمزي دقيقه بالخف نشوفوا كيفاش بصح وين دونر واتراكتور اندكتيف ولا ميزومير؟ ما نسيتش. كيما الاكسجين كان يتو واطون لاصق سامبلومون لي يدير ان ايفي ميزومير دونر. وكي يكون دوبلومون لي يدير ان ايفي ميزومير اتراكتور. يكون سامبلومون لي دوبلي تاع هذاك اللي هو عنده نورمالمون عنده دو دوبلي، واحد منهم غادي يهود يمده. وكي يكون
دوبلومون ليه هذيك الدوزيام ليزون هذيك بي طلعها عنده ويولي جاي نيجاتيف مو هكا لو كان يكون une ramification avec un groupement acquis il faut faire un effet d'honneur هو رمزي كي يكون عندنا une ramification acquis effet inductif d'honneur C'est bon? ما كاينش اللي عاود تقصى نورمالمون سي بون La question suivante, c'est en catégorie. Solvant apolaire, solvant polaire protique, solvant polaire aprotique. واحد يطلع لينا باش يجاوب معنا اللي قلنا تكون كاينه بيناتنا هكا باش نتوما ما تحشموا حنا ما نحشموا والحاجه اللي رانا فاهمينها نوصلوها لكم الا قعدتوا هكا ساكتين ما غادي تفهموا كاش قال لي يرفد لي يده Ben, avant de répondre, Abdou عاود فهمهم c'est quoi polaire et apolaire concernant le H labile باش يفهم. صح المهم في لي سولفون عندنا دو تيب عندنا بولير ونون بولير ولا ابولير سولفون ابولير كيفاش نعرفوا يكون المومون دي بولير تاعه زيرو يكون زيرو ما عندهاش مومون دي بولير بالنسبه للسولفون بولير يكون عنده مومون دي بولير في السولفون بولير عندنا زوج عندنا بروتيك وابروتيك في البروتيك يكون ان هيتيرواتوم كيما الاكسجين ولا لازوت ولا السوفر لاصق معاه ان هيدروجين يكون دوبلومون لي ما يكونش لاصق معاه ان هيدروجين يكون دوبلومون لي مع السي ولا مع واش يكون لاصق مو هكا ومع لي زيكزومبل غادي نزيدو نفهموها ليليا قالت لك اسكو اللي غنكونوا حافظينهم باش نجاوبوا الوغ اذا بغيتي تحفظي خاصك تفهمي بولير و ابولير il est polaire ou la apolaire concernant le moment dipolaire وخاصك تعرفي كيفاش نعرفوا بلي هذا بروتيك ولا ابروتيك concernant le H labile دونك انا تبان لي فهمي وتحفظي جينيرالمون ما يعطوكش الستركتور تاعه يقول لك دي ام اس او صاي انت اللي تكون تعرف دي ام اس او هذا كي داير اسكو بروتيك ولا ابروتيك وكي تلقوا اسيتون ولا حاجه هكا دائما يكون ابروتيك اسيتون دائما يكون ابروتيك sinon إذا عطاوك لي ستركتور تقدري ديري لا فورمول ديفلوبي وتعرفي بها لو مومون بولير اسكو لي نول ولا كاين وتعرفي اسكو يا اش لابيل ولا ما كانش اذا ما عطاوكش لا ستركتور لازم تحفظي خير كاين اللي يفون حفظهم وكاين اللي يمدوا لك الستركتور تاعهم واحدة تخلي لنا الوقت صح لي زيكزارتيس راهم لاباج تورا فيشي كاع راهم بارطاجي كاين واحد طلع يده اكتيف سي بون محيدي Oui. Oui, Abdou. Ouais. Le premier DMSO, c'est un solvant polaire aprotique.
علاش Parce que le possède fait l'oxygène. L'oxygène fait des doubles libres. كيفاش راه لاصق مع الاس Doublement lié. دوبلومون لي اسكو لاصق Non, سي cache بور سا l'hydrogène. سي بور سا نقولوا ليه سولفون بولار ابروتيك Approtis. روح للدياما Le deuxième, méthane, OH. C'est un solvant polaire protique. سي اش 3 و اش علاش بروتيك Parce que l'oxygène est un hydrogène mobile. عندها هيدروجين موبيل نيشان روح اللي موراه Acétonitrile, CH3, C1. دائما C'est un كيتسيبو solvant اسيتو polaire aprotique. كيتسيبو اسيتو عرفوا باللي دوبل لي تسمى ما عندهاش هيدروجين لاصق معاه ديريكت ابروتيك هنا هذيك ما تبان هذيك ليزون سي Oui. تسمى سولفون كي داير Solvant polaire aprotique. ابروتيك اللي موراه Diméthyl, acétamide, on dit solvant polaire aprotique. علاش Parce que doublement lié à l'oxygène. دوبلومون لي زيد اللي موراه اسيتو ثاني لا ميم شوز Acétone, solvant polaire aprotique. ما كاينش هيدروجين لاصق مع الاكسجين روح لل Tétrachlorure de carbone, c'est un solvant apolaire. نون بولار علاش Parce que كي نجيو نرسموا ال CCl4 غادي نسيبوا لا somme des vecteurs نسيبوها زيرو. مومون دي بولار تاع شعر نيل moment dipolaire nil. نيشان اللي موراه Le cyclohexane C6H12, c'est un solvant apolaire. لا ميم Parce que جوستيفيكاسيون les تاع hydrocarbures كاع apolaire normalement. نون بولار واه زيد كمل ماشي لي سيكل ابولار لي زيدروكاربور ابولار Oui, les hydro... لا مانيش عليك انا لا وحده كومونتيت دي فوا غادي يكون عندك سيكل ولاصق فيه ان كلور باغ اكزومبل ولا ان يود ولا هنا يتبدل ما حد نزيد لي موراه Le huitième, hexaméthyl, phosphoformamide au HMPA. CH3, 2, 1, P, doublement lié avec l'oxygène. C'est un solvant polaire aprotique. نيشان زيد لي موراه Le neuvième, diéthyl éther. CH3, CH2, 2, O. C'est un solvant polaire aprotique. نيشان ايه اللي ما فهمش خلينا كاش كيسيون في الشات ولا وحده قالت عبالك راهم يغلطوا راهم من ترسلوا لي ميساج في الشات ما ديروهمش للكونت تاع ادجوفار توتور ديروهم تو الموند باش لي تويتر تقول نشوفهم ما نشوفهمش غير انا كاين دو كيسيون وحدين راهم دايرين ابولير كيفاش نعرفوه ولا دوزيام كيسيون تاع هذيك قالت مانيش نسمع دونك لا كيسيون سي ابولير كيفاش نعرفوا ابولار نديروا الستركتور ونشوفوا لا سون تاع لي فيكتور جينيرال حنا كي نقروا شيمي اورغانيك جينيرالمون نشوفوا غير الكربون والكربون عنده 4 ليزون ثم كيكون كربون لاصق فيه لو ميم اليمون يكون كيما نقول تيترا كلورور فيه 4 كلور اما لي سون تاع لي فيكتور كاع ايغال زيرو مومون دي بولار تاعه نول غادي نقولوا ابولار ولا نون بولار
كون يكون وحده قالت فيه لك ما فهمتش السابع سبعة. سيكلوهيكزان سان هيدروكاربور لي زيدروكاربور كاع المومون ديبولير تاعهم نول سيكلوهيكزان طوليان باسكو سي لاصق فيه اش كيما هنا في السيكل سي لاصق كي نشوفوا في السيكل هذا سي ان سيكلوهيكزان نشوفوا في السيكل لاصق فيه دو ان كربون في السيكل لاصق فيه دو هيدروجين كاع اسيدي نديروا لي فيكتور نفرضوا بلي كاين مومون ديبولار كاين هيدروجين هاك وهيدروجين هاك هذه لي فيكتور يتانيلاو هذه المومون ديبولار تاعهم نول قالت لك لو تخوازيام ما فهمناش اسيتونيتريل اسيتونيتريل تروازيام ماشي بان هذاك سي اش 3 لاصق مع سي لاصق مع ان هنا الان كيفاش لاصق في سي لاصق كاين 3 ليزون تريبلومون لي كيكون لاصق سي مع ان نيترو اتوم تريبلومون لي ويكون ايترو اتوم اللي هو لازوت هنا ما لاصقش مع الهيدروجين نقولوا لي سولفون بولار ابروتيك. الو كاينه تاني الاخرى عندها كيسيون اللي راه عندها اللي عم تسموه جالاكسي اس 10 في لي كيسيون من تكتبوا في الشات ما تكتبوش الكونت ادجوفار توتور ديروا ا تو الموند باش هكا لي توتور يشوفوهم هكا يشوفوهم غير ان صح. لا كيسيون قالت لا بغيت نسقسي على ابروتيك فهمت شغلت ما فهمتش انا لا كيسيون تاعها شنو قلت لك غلط بغيت نسقسي على ابروتيك هي الكيسيون هي اللي سقسات من ايه اللي ما عرفتش صح صح فهمت ابروتيك وين يكون ليتيرو اتوم الاكسجين ولا السوخ ولا لازوت ولا يكون دوبلومون لي ما يكونش لاصق معاه هيدروجين ما كاينش ان هيدروجين لابيل ولا موبيل يكون دوبلومون لي كي نصيبو ما كاينش هيدروجين لاصق مع ليتيرو اتوم نقولوا لي ابروتيك. كاين لا كيسيون تاع رمزي قال لك اسكو لو سي 6 اش 6 apolaire بنزان لا لو سي 6 اش 6 هو مامو بنزان 6 اش 6 نو مامو ثاني ابولير بنزان بصح تكون لاصق فيه دوطخ سوبستيتيون كيما نقولوا بنزان لاصق فيه كلوريد دو بنزان انا تبدل لا با اوبليجي يكون ايتيرواتوم دخل حرزوا روحكم با اوبليجي المهم ان ايتيرواتوم يكون دوبلومون لي وما يكونش فيه لاصق هيدروجين نقولوا عليه سولفون بولار ابروتيك. سي بو كيما قلت انا ماشي اوبليجي تكون اتوم سونترال اللي تسقسي هاد الكاستيون. ما كاينش عندها دوطخ كاستيون. عبدو لي كيسيون مين يسقسوك يسيك شغل تعاود تريفورموليهم باش هكا في لونجسترومون يخرجوا لي كيسيون. ايه صح نيشان عندك صح عندك صح. الوغ لا كيسيون تاع زينب قالت بلي سولفون بولار ابروتيك ليتيرو اتوم يليق يكون ان اتوم سنترال. عبدو قالها بلي لا ما يليقش يكون اتوم سنترال سي با اوبليجي يكون ان اتوم سنترال. المهم يكون ليتيرو اتوم يكون دوبلومون لي وما يكونش لاصق فيه الهيدروجين. ان فات قالوا هذه تاع دوبلومون لي يكون لاصق فيه الهيدروجين وصال كي ما يكونش لاصق الهيدروجين في الايتيرو اتوم نقولوا ليه ان سولفون بولار ابروتيك. هو بنزان وصاي اش 6 بنزان اللي كاش حاجه الاناتوم واحد اخر ولا سي اش 5
كيما فينول كيما فينيل كيما فينول سيستم فينيل لاصق فيه او اتش الكحول. هنايا الستركتور تاع هو سولفون بولار بروتيك. عندها d'autres questions موني؟ C'est bon? question بعدهم. Donc, la question هذه قال لك identifier le ou les produits obtenus par la réaction. Alors, la réaction تاعنا عندنا X lié à brom Br. Donc, la réaction se déroule suivant un processus SN1 ou SN2. باش نعرفوا الحاجه الاولى خصنا نشوفوا لو سولفون اللي راه عندنا CMSO اللي شفناه قبيله. alors le CMSO polaire aprotique وراه عندنا NaSCH3 NaSCH3 شواله. الحاجه الاولى خصنا واحد يشد يده باش يتفاعل معنا. Voilà. واحد ما يطلع. الورا كاين ثلاثة، كاين هاجر محي الدين صح. وكاين ثلاثة. دونك اسكو كاين 3 كيسيون ولا كاين غير كيسيون برك؟ كاين ياسر ما سمعتكمش نعاودوا. طلع واحد ما طلعش وهذوك اليوم باقيين من بعدهم طلع. صح. دونك كاين هاجر دارت الاولى ما طلعتش، دوك ناكتيفير. سي بون هاجر. هاجر تقدر تهضري. السلام عليكم. Oui. Donc, la réaction c'est SN2 puisque le solvant c'est DMSO protique apolaire. Aprotique. Solvant polaire aprotique. Voilà. C'est pas grave. Oui. Alors, identifie le ou les produits obtenus par la réaction. Est-ce que radicule a un seul produit ou il a deux produits? Un seul produit, parce que c'est une SN2. Donc, le produit اللي غادي يكون عندنا شنو هو؟ Je sais pas. D'accord. Donc, c'est une substitution nucléophile. Ce qui veut dire qu'on va remplacer un nucléophile par un autre nucléophile. Là, on a NaSCH3. وين اللي غادي يلصق؟ كيفاش تعرفوا؟ حنا قلنا النيوكليوفيل غادي يلصق. ايوه هذه هي le composé اللي غادي يلصق في بلاصه البي ار. هذه هي اللي عندي بروبليم معاها. جو سي با وين النيوكليوفيل اللي غادي يلصق. بون دي ام اس او هذاك شهوه سان سولفون بولار ابروتيك. وي شنو يدير؟ قلت في الكور تاع الخطره اللي فات قالت لكم منال باللي هو يسولفاتي لي كاتيون اسوسيي مع النيوكليوفيل. واه
هنا عندنا ان ا اس سي اش 3 هذيك كاينه ليزون ايونيك هنايا حنا جينيرالمون نعرفوا ان ا كيكون شارجي صوديوم علاش تعاودها ما سمعتهاش ان ا اس سي الصوديوم اش 3 كيفاش يكون شارجي واه الان ا جينيرالمون كيفاش يكون شارجي بوزيتيف ولا نيجاتيفمون الان ا اي ان ا بوزيتيفمون صوديوم يكون شارجي بوزيتيفمون يسولفاتي الان ا ويخلي الاس سي اش 3 موان ليبر وحده واه هذه تصرى لا رياكسيون تما وين شكون اللي يلصق في بلاصه البي ار الان ا لا عاد الان ا هو اللي السولفون يسولفاتي الان ا واه شاقه كي داير موان فوالا لا شارج تاع اس سي اش 3 نيجاتيف موان تما هو النيكليوفيل اللي غادي يصهر اوكي من لا شارج نعرفوا ومن السولفون ثاني شيء اي دروك كيف نعرفوا ولا غادي يدير انفيرسيون دو كونفيغوراسيون ولا لا غادي يديرها ماراش ولا لا كربون ماراش كربون اسيميتيك كاين انفيرسيون دو كونفيغوراسيون شو كاين انفيرسمون الناتج هو هنا هو ان ا بي ار ما ننسوش وعندنا السيكل هذا السيكل اكزام لصق فيه الشاه اس سي اش 3 ياك الاس سي البي ار كي كان اون افون الاس ان 2 قلنا اتاك دو هذه هي ايوا ما نقولوش انفيرسيون دو وولدن نقولوا انفيرسيون دو كونفيغوراسيون ومشي قلنا دائما في اس ان 2 كاين انفيرسيون دو وولدن Alors, في SN2, il y a toujours inversion de Holden. Toujours. Mais l'inversion de Holden ne veut pas dire obligatoirement changement de configuration. Oui. Donc, l'inversion de Holden est toujours là. L'inversion de configuration, on va le composé d'Anna. On va voir est-ce que et inversion de configuration. Ok, merci. D'accord. C'est pas. La réaction, un cycle lié à BR. BR, c'est un halogène. C'est un nucléofuge. L'irradié, qui m'a donné la. عندنا BMSO, un solvant polaire aprotique, qui veut dire obligatoirement on a une SN2. On a NaSCH3. Le NaSCH3, une fois photo dans une solution, radiouli n'a que, qui veut dire radiouli Na plus SCH3 moins, qui veut dire le nucléophile c'est le SCH3 moins. Les radios remplacés, le BR moins. Une fois le SCH3 est attaqué, le composé CNA, les radicaux, bla BR, va attaquer de l'autre côté opposé, lesquels fait le BR. Qui m'a donné la dernière fois, on a un état de transition où il y a les deux lestés. Très rapidement, le BR va dire qu'il y a le NA ou يعطينا NA BR NA plus BR moins يديروا liaison يولوا NA BR. Donc, je vais dire les points. Alors, il y a qu'un BR sur le plan, Fatima, Galet, il y a qu'un le BR sur le plan qui fait qu'il coule l'attaque. Le BR qui coule sur le plan, il va être soit à droite, soit à gauche. Du côté gauche, il y a qu'un BR à gauche, radical du côté
l'attaque du côté droit. Alors, une autre question, si le BR tient en arrière, attaque dorsale. الاس اش 3 يولي اون افون. Voilà. واصل جاوبوها Alors, صافي. كاش عندك دوطخ كيسيون؟ alors محي الدين قالنا نشوفوا لو سولفون والنيكليوفيل إذا كانوا دي برودوي ماجوريتير باش نعرفوا إذا كما قلنا لانفيرسيون دو وولدن غادي تصرى دائما. مي لانفيرسيون دو كونفيغوراسيون حنا خاصنا نعرفوا نوصفوا لا موليكول حدانا ونشوفوا اسكو بدلت لا كونفيغوراسيون نقولوا صرنا لو شونجمون دو كونفيغوراسيون اذا كانت ار تولي اس اذا كانت اس وكاين تولي كونديسيون واحد اخر ما راهش مونسيوني هنايا اللي هو سي كو البي ار يكون بولاريزابل على اس سي اش 3 ما غاديش تصرا لا رياكسيون. Alors, Amina ou la Manel, je ne sais pas, l'essentiel, ils ont posé une question. Galou, qui coule le BR en avant, l'attaque et gym l'arrière. Oui, alors, le BR qui coule en avant, l'attaque radi gym l'arrière, qui veut dire radi wouli. Radi coule du côté opposé. موني C'est bon, répondez-nous à les questions. Ouad. Normalement, répondez-nous à les questions. Donc, on passe. Le R2, ok, c'est bon. Alors, l'exercice va maintenant le R2 chlorobutane est dissous dans l'acétone, puis traité par l'iodure de sodium. On tient un seul composé chiral. Déjà, là, un seul composé, ça fait aucune idée. Indiquer la structure du produit formé, le type de réaction et son mécanique. Alors, qu'est-ce que je vais dire? Alors, c'est pas. قبيله كانوا مطلعين زوج واحد اخرين. Alors, Galaxy S7 قال لك لو كان نديرو un solvant apolaire تقعد toujours la même réaction. Non. apolaire. لا ما تقعدش لا ميم رياكسيون. il faut يكون كاين سولفون بولير ابروتيك باش يسولفاتي لي كاتيون سولفاتي الصوديوم هنا باش يخلي اس اش 3 ليبر وحده. كون ما يكونش هذاك ليبر ما غاديش تصرا لا رياكسيون، تما ما تصرا لا اس ان 2 لا اس ان 1. دونك شكون اللي باغي يطلع؟ ليليا قالت لنا اذا ما لقيتو حتى واحد يطلع طلعوني انا. دونك اذا بغات واحد يطلع نطلعو ليليا. قبيله كانوا زوج واحد اخرين جو سي با وراهم. كان كاين واحد اسمه بالاو ماش عاقل اسمه راحوا. نطلع ليليا. ليليا وراهي. الوغ كاين واحد قال لي ولي ليكزو الاول ولا ليكزو الزاوج؟ الوغ صبري تشوفوني صبر. هذا الفيشي هذا ان بارطاج فاهمين؟ راه في لاباج تيتورا البوبليكاسيون اللي تبارطاجت في الجروب تاعكم في فيسبوك. تقول تحت تقول لي انت عارف درايف. دونك لي الوغ نجاوب. وي
C'est une E2, non? هذه بالله. بون مانيش فاهم. قريت شو عاودي قرينا عاودي شو قري لي اليوم كاين قال لك oui قريت butane est dissous dans l'acétone puis traité دي par الصبري الصبري ديسو دون كوا دون لاسيتون l'acétone c'est un شهوة solvant aprotique قلت لنا ولا puis traité par l'iodure de sodium. صح يودير دو صوديوم ما يبين لك والو زيدي كملي On obtient un seul produit, chiral. كيما قالت لك مانا قبيله هذه كي غا نورمالمون تعطيك ايدي C'est une SN2. سيتي اسان Ouais, c'est vrai. Voilà. وفي الاو 2 كاين اون باز انا ما مونسيون لا باز لا والو قبل ما نديرو كوك تاعها اون فوا نديرو كوك تاعها موراها بالك نديرو اون سيونس دو سي في. هادو لي مو كلي سطروا عليهم كي يكونوا عندكم دي زيكزارسيس هكا باسكو لي زيتيديون فاش يغلطوا شي غلط فاش باش يدير رياكسيون Ouais. Donc, l'une c'est une SN2. اسان دو قال لك D'accord. indique la structure du produit formé كملي منال دونك كيما قلت لي مو اللي خاصكم تسطروا عليهم هما لاسيتون اليودور دو صوديوم و ان سول كومبوزي. كي غا هادو كاع يقولوا لكم باللي رانا في une SN2. Le solvant c'est l'acétone. اليودور دو صوديوم تدخل لنا في الميكانيزم دوك نشوفوا هذا الوقت و ان سول كومبوزي كيفير بين وحده قالت لك ما فهمتش منال علاش راكم تخيروا اسان دو عاودي تشوف فهمي منال علاش اسان شوف راه عندنا باردون راه عندنا لو R2 كلورو بوتان اي دي بولير ابروتيك سولفون بولير ابروتيك عقلنا يروح ديريكتومون SN2 قالوا لنا في تريتي par l'iodure de sodium, on vient un seul composé. Un seul composé, c'est une SN2. Qui a un seul composé, qui veut dire qu'on a une SN2. Il y a deux composés, il y a une SN1. On a traité par l'iodure de sodium, qui veut dire que le chlore, il va être remplacé par le I. عندنا كيما هنا في لا رياكسيون نشوفوا acétone plus NaI اللي هو اليودور دو صوديوم qui veut dire كيما في لا première réaction premier exo pardon كان عندنا le Br remplacé بالI moins le NaI qui غادي يدخل في une solution غادي يولي لنا Na plus I moins ما غادي donc le I-, il va attaquer le composé du côté opposé le chlore, qui veut dire que le chlore il est à gauche, I- va attaquer le côté droit. Il y a un composé qui est I. Il y a NaCl, Na plus. هنا جوست كون ما كانش الاي بلو نيكليوفيل كو سي ال تما بلي بولايزابل ما غاديش تشرى لا رياكسيون هذا ثاني كونديسيون اللي خصك تعرفوا غا Donc, le 2, le R2 chlorobutane est dissous dans l'acétone puis traité par l'iodure de sodium. Il s'agit d'une substitution SN2 puisqu'on obtient un seul composé chiral. Lydia, est-ce que tu as معنا ولا راحت؟ مو راحت نعاود ناكتيفي لها لا كونديسيون هي يكون دوك نشوفوا
نشوفوا في لا صبر دوزيام ياسر. كيسيون عاود أسئلة. صح. لا كونديسيون هي سي كو يكون الاي هنا كي قلنا يودير دو صوديوم الاي يكون بلو نيكليوفيل كو سي ان باش تصرى لا رياكسيون. علاش تكون بلي polarisé dû au volume. Donc, le I- كبير بزاف par rapport au Cl. Donc, le I- غادي attaché, c'est à cause de cette polarisabilité اللي غادي يكون عندها la capacité باش attacher لنا le Cl. ما فهمتيش راه عندي بروبليم في اون افون اي اون اريير بلون دروا اغوش. اللي ما فهمش يطلع لي ده. راه عاد يكون عندنا ان كربون راه عندها 4 على اش. هاد لو سي اش 4 هذا كيفاش غادي يكون لاغونجمون سباسيال تاعه؟ غادي يكون عندنا ان اش في لو بلان ان اوتر اش ثاني هو في لو بلان. غادي يكون عندنا ان اش en avant du plan et un autre H en arrière du plan. Donc, غادي يكون عندنا H à gauche, H à droite, H mord le plan ou H قبل le plan. ديري ورقة حداك وحسبيها ديريها كشغل هي le plan. ديري باللي le carbone راه sur le plan راه عنده deux H واحد à gauche واحد arrière. وديري في راسك باللي مور هذيك الورقه راه عندك ان اش وقبل هذيك الورقه راه عندك ان اش. قبل الورقه سي اون افون مور الورقه سي اون اريير. سي بون. دونك محي الدين قالنا هنا راه كاين انفيرسيون دو كونفيغوراسيون. لانفيرسيون دو كونفيغوراسيون نشوفوها بارابور لي برودوي فوليمينو. دونك انا فرانشمون مانيش عاقله على ار و اس بصح نشوفوا اسكو كان عندنا هذا البرودوي الاول اللي هو لو ار 2 كلوروبوتان. اذا كان ار نشوفوا اسكو ولا اس ولا قاعد ار ثم نقولوا باللي عندنا ان شونجمون دو كونفيغوراسيون. الوغ هي قالت لنا ما فهمتش التاليه. Bon, c'est bon. Donc, إذا ما عندكمش des questions, on photo l'exemple suivant. Oui, Fatima, toujours, il s'agit d'une inversion de Walden. Toujours, عندنا une inversion de Walden. Alors, كما شفت راكم كاتبين في الكورس تاعكم une inversion de Walden n'est pas toujours obligatoirement un changement de configuration. De configuration خاصنا نتحققوا منه. C'est bon? Donc, on passe à l'exemple suivant. Donc, هاد l'application. هاد l'application شباب بزاف. كيفاش تحققي منه؟ ترسمي تحكمي الستركتور اللي راه عندك دير ار بس حنا عطيناكم ار دو كلوروبيوتان ترسميه وديري اتاك دوغسال وتشوفي شي يخرج لك. جينيرالمون كاين انفيرسيون دو كونفيغوراسيون. فوالا كيما هنا راه كاين انفيرسيون. كيما هنا كان عندنا لو ار دروك راه عندنا لو اس. شكون راه معنا؟ ياسر رد لي يا رد. انت واحد يبغى يطلع ولا؟ ماذا بينا زعما واحد اخرين.
بس يجي جا مسكينة ما يش فاهمة. دون طلع. وي واحد اخرين محشمانين. صح معليش ليليا tu vas répondre deux questions الأولى ونشوفوا واحدة أخرى répondre على les autres questions. donc شوفي عندنا un composé A ما على بالناش ولا هاد الكومبوزي chloro 1 phényléthane qui veut dire حاجة الأولى عندنا configuration S est traité par la soude H. Le produit B obtenu est sans activité optique. قولي لي فهمتي انتيا من sans activité optique. genre il est pas actif. Voilà, oui, ça تكون عندنا une solution optiquement inactive. Solution optiquement inactive. كيكون عندنا mécanisme SN1 ولا SN2. واه نيشان كيكون SN1 يكون ميلونج غاسيميك. ما سمعني. قلت لك كيكون ميلونج غاسيميك كيكون دو كونفيغوراسيون كيما قالت لك هي SN1. Voilà, SN1. Donc, la première question, c'est représenter A dans l'espace. Le S1 chloro1 phényléthane. هي كيفاش غادي ترسميه هذا؟ غادي ترسمي لو فينيليثان تاعك. وي. ترسميه في لو كربون A وتزيدي معاه كلور. شوالا لو l'arrangement spatial تاعك خاصه يكون selon la configuration S. Donc comme vous payez très attention الشيء يعطوكم les informations اللي يعطوهم لكم في nomenclature. هنا راهم عاطينكم configuration S راهم عاطينكم باللي لو كلور راه لاصق في الأ ولو فينيل راه لاصق ثاني هو في الأ وراه عاطينكم باللي la chaîne carbonée تاعنا c'est éthane qui veut dire deux carbones. وكاين ثاني لا سود ديلوي كيقول لك لا سود ديلوي ça veut dire لا سود هي ان او اش. علاش قال لكم ديلوي؟ قال لكم ديلوي باسكو كون تكون كونسونطري تولي باس فورت ودير لنا او دير لنا اليميناسيون على هذه تكون ديلوي. او اش سي ان سولفون بولار كيدير بروتيف منا ثاني نقدروا نعرفوا بلي اس ان. دونك امينه قالت لكم خاصنا نسموه بالكونفيغوراسيون اللي عطاوها لنا. واه يعطوك اون كونفيغوراسيون ار باينه بلي غادي ترسميه ماشي كيما ملي غادي ترسمي اس. دونك هذا سي تري امبورطون. دونك ليليا كي عندنا وي راني هنا لو برودوي بي obtenu كيفاش غادي يكون؟ ديجا قلتي ميلونج ميلونج غاسيميك. تسمى على فين يكونوا عندنا شحال من برودوي؟ دو برودوي. وي برودوي كونفيغوراسيون تاع ار و برودوي كونفيغوراسيون تاع اس. ديري لنا غير لا نوميناسيون سمي هنا برك. صحيح خصني نوصل باش نسمي. فوالا واه إذا ترسمي شي تقدي ثاني بلا ما ترسمي صح. ان ا سي ال يكون عندنا ان سي ال يخرج مع النواتج. زيدي هذوك لي دو برودوي اللي طاونا ميلونج غاسيميك سون اكتيفيتي اوبتيك. ما جو سي با غادي يخرج. كاين واحد بغى يجاوب. شكون عم يطلعوا يديهم عادي هاو راه كاين جبونس محي الدين قال لنا راني باغي نطلع انا قبيله. دوك
اكتيفي له سي بون محيد نيشان رمزي مع التالي يبقى لنا ان ا تي ال مي لي برودوي اللي عطاوهم لنا لو برودوي بي اللي غادي يكون عندنا Son activité optique, ça veut dire un mélange racinique, un mélange qui contient inactif. deux configurations, S et R. Optiquement inactif. Des... Voilà. Alors معنا ليليا وشكون ثاني؟ كاين محي الدين محي الدين صح. محي الدين اسكو تقدر تعطينا لو نون تاع بي؟ صح. قبل ما نروح للنون تاع بي راه عندنا لو اس 1 كلورو فينيل en solution aqueuse. شايله الحاجه اللي غادي تصرى لها سبستيتيسيون. لو كلور فوالا لو كلور غادي تصرى له سبستيتيسيون. لو كلور باش غادي باركوا باش يتبدل يتبدل بالاو اش لاخاطش عندنا ان ا بليس او اش موان. ايوا صح. اي هو الرياكتيف نيكليوفيل. فوالا غادي يعطينا ان هيدروكسي ان فينيليثان. لا غلط. عاود او اش تنفوكس قبيله كان الكان دروك يولي الكول. موني لونسولهم لي نو على بالك منطق بينهم. المهم غادي نشوفوا لانه وحده ما تجاوب. حللها الميكرو سي بون سوني بليز. السلام عليكم. لا ماشي تجي انفينيل ايثان ان اول اس و انفينيل ايثان ان اول ار انفينيل نيشان كيما نروحوا لك donner le mécanisme de la réaction. Donc la configuration du composé B déjà قلنا بلي خطره R خطره S. Le mécanisme de la réaction c'est un mécanisme SN1 ou la SN2. اللي راحت هدر راك ماكتيفي. اللي كان ماكتيفي راه مازال له. عندنا ابوتيك دونك اس ان 2 اس ان 1 ان 1. واه كيفاش عرفت بلي اس ان لا نورمالمون اس ان 2 اس ان 2 لا عاود اقرا لي نونسي بعد شويه الميكرو من عندنا باش ما يخرجش. واه كيما قال لك بعد شويه ليكرون على
غادي تكون عطاك دوسال غادي يعطينا كومبوزي اس كونفيغوراسيون اس. اصبر اصبر اصبر، اسمح لي بين قطعك معليش. معليش. هنايا هذه لا سود تري ديلوي، سي با ان سولفون، ماراش سولفون اللي غادي يدير لنا لا رياكسيون. صح. هنا ما عطاوكمش لا سود هنا لا سول ما انفورماسيون عطاوكمش السولفون. لا سول انفورماسيون اللي عطاوها لكم اللي تقدروا تعرفوا بها صح. اس ان 1 ولا اس ان 2 سي سون اكتيفيتي اوبتيك. نيكليوفيل لو نيكليوفيل واه او اش موا هو النيكليوفيل كما قلت لكم انا. لاسيان انفورماسيون اللي نقدروا نعرفوها بها سي كو اسكو اس ان او اس ان 2 هي سون اكتيفيتي اوبتيك. دونك لو ميكانيزم اسمه اس ان 1 ولا اس ان 2. داكور. اس ان 1 رمزي هذاك ماشي سولفون بولير بروتيك اللي راهم يقولوا بلي لا سود، اللي راهم يقولوا لا سود هنايا بلي سولفون بولير بروتيك. لا سود هنايا هي النيكليوفيل. او اش مو غادي تجي منها ان او اش غادي تصرا غير تاع لا ليزون ايونيك. الاو اش مو يولي ليبر يلصق، ماشي لا سود هي السولفون ويولي ان ا سي ال. وهذه هي هم محاسبين باللي لا سود سولفون بولير بروتيك. La soude, ce n'est pas un solvant. La soude, c'est le composé l'irradié et dire la substitution. C'est le nucléophile تاعنا. Là, puisque on obtient un produit sans activité optique, c'est une SN1, qui veut dire un produit sans activité optique. Ça veut dire que nous avons deux produits. Nous avons une configuration majoritaire. Nous avons deux produits, S et R. Donc, nous avons un mélange racémique. Donnez le mécanisme de la réaction SN2. SN1 plutôt, pardon. Normalement, c'est bon. On a déjà Donc, هاولا كيفاش غادي تصرا. غادي يكون عندنا هنا راه عندنا une configuration S. غادي يتشكل لنا un carbocation وين le Cl- غادي يروح. C'est la première étape de la substitution nucléophile unimoléculaire. غادي يتشكل لنا le carbocation ومن بعد le OH- اللي راه جاينا من NaOH غادي اتاكي لنا le carbocation des deux côtés du plan. كما هنا رانا موريين لكم باللي le carbocation il est sur le plan. هاد le truc هنا ça veut dire que là sur le plan. Donc غادي يولي عندنا configuration S à 50% et configuration R à 50%. C'est bon. وحدين قال لك كيكون عندنا ان او اش تري بون كاليتي كيكون كونسونطري. حنا هنايا ديجا راهم قايل لكم بلي ديلوي كون يكون كونسونطري غادي يولي لنا اون باز ونولوا في الاليميناسيون. نتوما بديتو تخلطوا بين اليميناسيون و سبستيتيسيون اللي نعرفوا سي الي كونسونطري و با. انا راه يقول لك ديلوي تسمى ما غاديش jouer une base, aller jouer un rôle d'un nucléophile. Alors, Marwa Gatna, est-ce qu'on peut poser le Cl en avant du plan? Là, le Cl rana dérina sur le plan parce que ram gaylin le composé c'est un composé S, un chloro, un phényléthane, qui veut dire ram imposé la configuration. ما نقدوش نديروه كيما رانا باغيين حنا. لو كان ما عطاوكش configuration ديري ترسميه كيما راكي باغيه انت. ديري لا configuration اللي راكي باغيتها. كيسموه البرودوي قلنا سموه 1 فينيل سواء اس سواء 1 فينيل 1 ايثانول. Alors le produit هنا ما راهش
Non, mentionnez la correction. Donc, prenez une note ou كتبوا le nom تاع le composé حداها. الان واش مين ماشي سولفون مين ما راش كونسونطري يعطينا او اش اللي هو نيكليوفيل. هذه هي ما بين Alors, سبستيتيسيون اليميناسيون اللي تكون عندنا باز في الاليميناسيون ولا باز. l'élimination, c'est autre chose. C'est كاع حاجة أخرى. Donc, est-ce que le type de nucléophile peut faire une différence si dans l'exercice donne le savon? Alors, le type de nucléophile, est-ce que نقدروا نعرفوا به est-ce que هذه SN1 ou SN2? C'est ça ce que tu veux dire? غارمون يطيح هذا الكا. هذا الكا ما يطيحش بزاف. غارمون كاع يقولوا لكم نقدر نقولوا ما نقدوش نعرفوا بيناتهم. لا فوالا خاطر يكون لو او اش او اون او وخاطر يكون اون با ولا تحتانيه راهم دايرين لها روتاسيون تاع 180 دوغري باش ولا او اش من فوق. هذه سي اش 3 انقلبت مع هي الاش مع سي 6 اش 5. فوالا كانت عندنا كونفيغوراسيون اف ولات عندنا اون كونفيغوراسيون ار. Alors, نحيد دي le nucléophile. C'est vrai que قلنا باللي SN2 اللي غيكون fort par rapport النيكليوفيل في SN1 بصح ما نقدوش نعرفوا غير بالنيكليوفيل اسكو غادي تكون عندنا une SN1 ولا SN2. جينيرالمون في لي كا يعطوكم يا يعطوكم لي سولفون يا يقولوا لكم باللي راه عندنا دو برودوي ولا ان برودوي. يعطوكم بزاف صوالح تقدروا تعرفوا بهم لا لو ميكانيزم اللي راه عندكم. بصح ما يعطوكمش نيكليوفيل ويقولوا لكم غير بالنيكليوفيل عرفوا لنا سي كوا هاد لو ميكانيزم. جا ميليو تاعنا اللي يكون فيه سولفون اللي يكون فيه ان نيكليوفيل. فوالا الوغ كيفاش نعرف لو تيب دو سبسترا؟ كيفاش لو تيب دو سبسترا زعما اسكو تيرتيير بريمير ولا؟ وي دونك شوفي هنا لو سبسترا تاعنا راه فيه كربون راه ليي 1 فينيل 1 méthyle, un H ou un Cl. Qui veut dire que le carbone est lié à deux carbones, CH3 ou le phényl. Qui veut dire que il est secondaire. لو كان عندنا CH3 C6H5 نقولوا عليه tertiaire. لو كان عندنا CH3 ما كانش عندنا فينيل كان عندنا في بلاصه H نقولوا عليه primaire. سيت خطره اللي فاتت هذه ولا مامو سي بون مانا لا. Donc c'est bon photo. La deuxième question. Le composé C, c'est un autre composé. Le R2-chloropentane, traité par la soude diluée en milieu aprotique, donne un composé B doué d'activité optique. Donc, milieu aprotique, qui veut dire le solvant il est aprotique. Comme activité optique, qui veut dire un composé optiquement actif. هاد السؤال حلو واش يدوكم؟ لا سود ديلوي ثاني هنا راه ديلوي لقط بيان تشوفوا. فوالا لا سود ديلوي هنا سي با لو سولفون. دونك شكون راه باغي يريبوندي معايا؟ واحد يرفد يده ويجاوب. أسامة طلعت لك؟ نطلع أسامة تبالي. نون اكتيفير. كاين 3 اخرين. وا اكتيف
أسامة صايقلها باسكو طلع اكتيفي الواحد ما طلعش. الشيخ سي بون ديكتاتور. الو وي. دونك شوفي عندنا composé C, le R2 chloroserpane, traité par la soude diluée en milieu aprotique, donne un composé D doué d'activité optique. قولي لي c'est quoi les mots اللي تسطري عليهم les mots clés اللي هنا يوروا لك le mécanisme. الأولى لو سولفون نسطروا على الميليو أبروتيك وثاني le composé c'est un composé D doué à l'activité optique ثاني هادي donc SN2 ولا سود ديلي. دونك شراه عندك هنا راه عندك لا سود ديلي كي فيدير راه عندك لو نيكليوفيل تاعك اللي غادي يدير لك لاطاك اللي هو او اتش موا اللي راه جاينا من ان او اتش. ميليو ابروتيك كي فيدير راه عندك سولفون بولار ابروتيك. doué d'activité optique qui veut dire راه عندنا un seul composé, une configuration majoritaire. donc راه عندنا SN2 هنا جايين لك représenter C et D dans l'espace est nommé D. donc le C كيفاش غادي ترسميه؟ le C راه عندك في هذا لو كومبوزي راه عندك لو نون تاعه R R2 chloroquintane. donc باش نبداو نرسمو bon نديرو تاع لا شين c'est un carbone ومن بعد في لو دوزيام نديرو OH chloro Cl. voilà donc نرسمو لا شين نرسمو 5 كربون وفي لو دوزيام كربون نديرو Cl تاعنا. وي هنا كيفاش غادي نعرفو نديروه اون افون اون اريير الفوق ولا تحت؟ سي ار هي اللي غادي تقول لنا وين نروحو. واه داروك لو دي قبل ما ترسمي لو دي قولي لي كيسموه. اس بنتان دو اول نيشان parce que le composé تاعك غادي يولي ان الكول باسكو غادي يلصق فيه OH. دروك بارابور الاس ولا ار خاصك حتى ترسمي وتعرفي اسكو غادي يولي لك ار ولا اس. جينيرالمون تكون كاينه لانفيرسيون دو كونفيغوراسيون 90% تولي اس بعد ما كانت ار بصح بالرسم تزيدوا تعرفوا غا فوالا كيما هنا غادي نشوفوا ها هو لو كومبوزي تاعنا غادي يولي ClH منا عندنا ان CH3 ومنا عندنا C3H7. le OH- غادي attaquer du côté opposé تاع Cl qui veut dire le OH- غادي attaquer من l'arrière parce que Cl en avant. غادي يولي عندنا ان état de transition ومن بعد غادي تصرى لنا une inversion de configuration, inversion de Walden ثاني و le OH يولي en arrière يولي S pentane de plus le Cl اللي غادي يكابتي ال Na+ ويولي NaCl. C'est bon? Donc, la deuxième question, c'est donner le mécanisme de la réaction et la configuration du composé D. C'est bon de donc, S, la configuration S, ou le mécanisme, c'est SN2. Alors, est-ce qu'il y a comme des questions? Alors, H à l'air ou là en avant?
H غادي يكون en arrière. ال OH غادي attaquer مرة qui veut dire forcément غادي يكون عندنا ال OH مرة وال H غادي يولي en avant parce que هذه انفيرسيون دو وولدن. فوالا شغل غادي نقلبوا الكومبوزي. Alors, لو كان ما يعطوناش la configuration تاع le produit de départ. لو كان ما يعطوكش la configuration تاع le produit du départ ما يسقسوكش على la configuration تاع le produit الجديد تاعنا. دونك اذا ما عطاوكش la configuration تاع le produit du départ تسمح كيما راك باغي. تسمح R ولا S. C'est comme tu veux. إذا ما داروش précision تاع la configuration. Alors, c'est bon, pas de questions. نورمالمون سي بون. اللي ما فهمش حاجه ولا يطلع لي يده ويهضر. Alors, واحد قال لك le nucléophile est le contraire تاع l'halogène. فورسيمون. دي فوا يكون عندك ان بي ار ويلصق في بلاصه يود. باسكو علاش اليود نيكليوفيل بزاف البي ار وبلي بولاريزابل. Là, je pense qu'il veut dire que le OH est attaqué le côté contraire à l'halogène, c'est ça? نجمون ما فهمتش. Voilà. Si. Le nucléophile est attaqué du côté contraire à l'halogène. Si quelqu'un est en avant, le nucléophile OH va attaquer de l'arrière. Si quelqu'un est à droite, le OH va attaquer de la gauche. Alors, oui, le produit final, donc, la stéréochimie, c'est quoi? Deux énantiomères. Doué d'activité optique, il y a active Michel. Il y a optiquement inactive. Michel. Répondre à la question. وين كنقولوا بلي لو برودوي فينال هو انونتيومير. كي برودوي فينال انونتيومير صح فهمت. كيكون عندكم غير ان سال كربون اسيمتريك في لاشين تاعكم لاشين كربوني يكون عندكم غير ان سال كربون اسيمتريك وتصرى له اس ان 1 يعطيك في لافان دو برودوي ميلونج راسيميك ار و اس ياك صح. ويكون عندنا ان شين كربوني فيها دو كربون اسيمتريك ولا رياكسيون اس ان 1 تصرى غير الواحد فيهم. عندنا ار هذا لاشين ار بيتصرى لها اون سبستيتيسيون نيكليوفيل 1 تصرى الكربون الاول الار الاول تما في لافان غادي يعطينا ار ويعطينا اس ار غادي يعطينا دو ديال ستيريو ايزومير ماشي دو انونتيومير. دو انونتيومير كيكون ان سال كربون اسيمتريك. ولي زينونتيومير نلقاوهم في لا اس ان 1 باسكو في الاس ان 1 هي اللي تعطينا دو برودوي. اس ان 2 ما نلقاوش فيها لي زينونتيومير باسكو تعطينا ان سول برودوي. سي بون فهمت ولا فهمتي مانيش عارف. مو سي بون اللي عندها كيستيون يبوزيها في الشات ولا يرفد لي يداه ولا حنا رانا هنا باش نفهموكم ما تحشموا. Voilà, droite ou gauche, mais il y a l'halogène sur le plan. Qui compte l'halogène sur le plan à droite, le nucléophile est attaqué la gauche sur le plan. Et l'halogène sur le plan à gauche, le nucléophile est attaqué à droite. Alors, le cours, comme l'état de transition se déstabilise par un encombrement sphérique. L'état de transition, chef, le C3H7, le Cl, le H, le CH3 et le OH.
راه كاين بزاف لي برودوي ولي برودوي هادو كاع كبار كيف شغل غادي فيها يصرى لنا كربون. ان انكومبرمون ستيريك. فيها، ما انا سمحي لي بالخف، فوالا فيها كربون لاصقين فيه 5 سبستيتيون ديال 5 ليزون، وهذه ما تجيش عند الكربون، ما تصراش عنده، امبوسيبل تصرا عنده. على هذه يكون كيما قلتوا نتوما، يفو بالخف يقلع واحد باش يولي ستابل. فوالا c'est pour ça le Cl يروح. Dans la première question, la soude est diluée dans une solution aqueuse في H2O polaire protique. Alors, une solution aqueuse ne veut pas dire toujours que le solvant تاعها c'est le H2O. H2O. لا سي هنايا ما قالولكمش باردون، هنا ما قالولكمش لو تيب تاع السولفون solvant هو ال H2O. قالوا لكم ما une solution aqueuse، ما قالوا لكمش كي داير le solvant. Une solution aqueuse veut dire فيها voilà. Alors ça veut dire quoi encombrement stérique? Encombrement stérique c'est encombrement حاجه encombrée فيها بزاف صوالح. دونك كي تدخلي البيت تلقي الرامل غاشي كوني encombré بزاف صوالح، هادوك الصوالح غادي يديروا لك une déstabilisation. حنا نقولوا في الشيمي encombrement stérique باسكو هذاك l'encombrement غادي يعطينا une gêne stérique، غادي يدير لنا une déstabilisation. شغل كاع لي كومبوزي يقعدوا يتنافروا ما بيناتهم لا اونتون ليي للكربون. دونك باش تفهمي l'encombrement stérique خاص تكون عندك ايماجيناسيون هكا في راسك. ايماجيني ان كربون لكن فيه 5 تاع لي كومبوزي، هذوك لي كومبوزي كاع يكرهوا بعضهم، راهم باغيين بلوس ديسباس. دونك غادي كاع يقعدوا كيما نقولوا حنا مباردين متنافرين. هذاك التنافر بيناتهم هو اللي غادي يدير لنا لونكومبرمون ستيريك. موني ديري الديابو اللي موراه. C'est bon. Alors, on a صالح à retenir. A, la nucléophilie augmente avec la charge. Le H2O, il est moins nucléophile que le OH-, parce que le OH- a une charge négative. La nucléophilie augmente avec la basicité. Le NH2, plus basique. Le I- هو الكبير كاع في لي زالوجين، الزاد تاعه كبير. لو بي ار- صغير، لو زاد تاعه صغير على الاي وكبير على السي ال-. qui veut dire le I- il est plus nucléophile que le BR-, le BR-, il est plus nucléophile que le CL-, ou CL-, il est plus nucléophile que le fluor, le S-. Donc la deuxième rangée, là on a comme le SEH-, plus nucléophile que le SH-, plus nucléophile que le OH-. Parce que le SE, le Z تاعه كبير على الاس، والاس le Z تاعه le soufre je crois Z تاعه 16 ولا 18. l'oxygène 16. اما le S 18 واقيلا. donc le S moins le Z تاعه كبير على الاكسجين. الاكسجين c'est 16. الاس او كبير عليهم كاع. دونك نيكليوفيلي تاع الاس او كبيره على تاع الاس اش كبيره على تاع الاو-. Alors pourquoi le NH2 plus basique que le OH-. Alors après c'est une autre question. Alors c'est vrai قال لك le O c'est 8 ou le S 12 ou le O 8.
Donc, pourquoi le NH2 moins plus basique que le OH moins? NH2 عندها deux protons. ياك Ouais. OH moins عندها بروتون واحد. NH2 moins qui يكون moins chargé négativement وعنده deux protons l'azote يكون plus basique que le OH moins. Donc, le NH2 Parce que علاش كنحطوها في une solution acide غادي تكابتي لنا بزاف لي بروتون par rapport au OH moins et rapidement. facile et rapide oui. Voilà. Ben لي حفظيها وصاي parce que pourquoi elle est plus basique que OH moins, je sais pas, mais elle est plus basique. كيما قلت لك الان عندها ذاك الدوبلي ليبر بالخف يهوده ويكابتي دي بروتون مش كيما او اش موان. C'est vrai, c'est vrai. وان بون نيكليوفيل فيه لي دوبلي ليبر كيما الان كيما الاو كيف انا ما راناش نهضروا نهضروا لا بازيسيتي هنا. Alors, نهار اللي درنا لا سبستيتيون نيكليوفيل قلنا باللي لو نيكليوفيل تاعنا يقد يكون سوا ان انيون سوا une molécule اللي عندها un doublé libre. Préférablement, un ion est plus fort que واحد عنده doublé libre. سوا لحتاش تسحقوهم كيما باغ اكزومبل لو كان يعطيوكم احنا قلنا باللي لو نيكليوفيل اللي اتاكي لو كومبوزي تاعنا في سيتيسيون نيكليوفيل اللي غيكون بلو فور كو لو نيكليوفوج تاعنا. دونك لو كان نتوما يعطوكم سي ال موان باغ اكزومبل يعطوكم ان كومبوزي لا تخفي سي ال ويقولوا لكم هذا الكومبوزي غادي ناتاكوه بالفلوور. نتوما على بالكم باللي الفلوور الاف موان اي موان نيكليوفيل كو سي ال موان تما ما يقدش اتاكيه ما يقدش يطرده. تما في هذا لو كا ما عندكمش هذا جوست وكا وين يعطوكم دي سيستيم باغي اللي قالوا لنا فاش نسحقوهم هادو تسحقهم في دي كا باش تعرف لا غادي لا رياكسيون تصرا ولا ما تصراش. دي فوا يعطيك رياكسيون ويعطيك ان نيكليوفيل ما راش ان اليمون ما راش نيكليوفيل بزاف بارابور نيكليوفيل اللي غادي يخرج. فوالا دونك تما ما تصراش رياكسيون. هذه هي. كيفاش نعرف لا بازيسيتي كي تجي الاليميناسيون ان شاء الله نعرفوا على لا باز. هذه اللي قالت لك على لا بازيتي يقولها غاردي لا ريبونس وفي الاليميناسيون ان شاء الله نعرف. في الاليميناسيون غادي نشوفوا باسكو الاليميناسيون في لو ميكانيزم تاعها يدخلوا لي باز ان شاء الله. واه ماما مصيبه من لا فوالا تكون لا نيكليوفيلي تاع لو نيكليوفيل ناقصه بارابور على لا نيكليوفيلي تاع لا نيكليوفوج تاع لو نيكليوفوج ما تراناش رياكسيون. على هذه نسحقوهم هذو نعرفوا بهم دي فوا لي بياج هذه فوالا هم يسقسوا علاش نسحقوهم هذو صح. باغ اكزومبل نعطيك انا باغ اكزومبل نعطيك في هذا ليكزو هذا نعطيك le S1 chlorophényléthane est traité par le fluor. ونقول لك est-ce que كاينه réaction نقول لك عطيني لو برودوي اللي غادي لو برودوي اوبتوني. انت على بالك بلي لو فلوور est moins fort par rapport au chlore. la nucléophilie تاع الفلوور صغيره par rapport la nucléophilie تاع الكلور. غادي تقول للبروف تاعك باللي هنا ما تصراش رياكسيون باسكو
le fluor, il ne peut pas chasser le chlore parce que le chlore est plus nucléophile que le fluor. هنا راهم عاطينكم la soude diluée parce que la soude diluée, le OH-, il est plus fort que le chlore. La polarisabilité. Alors, la polarisabilité, elle est liée à la taille, le volume des ions. Un ion كبير بزاف يقدر يدير polarisabilité كبيرة par rapport à un ion صغير. كل ما يكون le Z كبير كل ما la polarisabilité تزيد. Voilà. Donc, إذا ما عندكمش des questions من هكا نكملوا la séance. Très bien. Merci. Merci à vous. À la prochaine, Inch'Allah, mercredi. Inch'Allah.